السلام عليكم البنات. جيت اليوم باش نشارك معكم ما كوليكسيون دو روج على ليفغ. كما تتعرفوا كاع البنات هز ليهم لي روج على ليفغ، وهكا انا ملي كنت نبغي نشري دي روج على ليفغ كنت نمشي نشوف دي فيديو يوتيوب باش نشوف شنو هما لي روج على ليفغ كي دايرين، حيت ملي تبغي تشريهم سواء سوغ انترنت وهذا ما تعرفش لا كولور اكزاكت، خصك تيستي. وكاين دي روج على ليفغ اللي ما يمكنلكش تيستيهم، دونك دوكو تنمشي نشوف لي فيديو يوتيوب وتنشوف واش غيعجبني ولا لا من لي سواتش ومن لي فيديو ديال اليوتيوبرز. فوالا دونك انا قررت ندير لكم ما فيديو بور فوالا فو بريزونتي مي روج على ليفغ. غندير لكم لي سواتش اي باش نتوما لا كنتو انتريسي تستافدوا من هادشي اللي عندي. فوالا الا كنتو انتريسي بقاو معايا حتى الاخر لا فيديو. مي افون بالنسبه للناس اللي يلاه مازال ما تشاركوش معايا في القناه، نطلب منكم تشاركوا معايا بالضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلكم الجديد. فوالا دونك بقاو معايا حتى الاخر. انا غندير لكم لي سواتش ديال كاع لي روج على ليفغ هادو اللي تشوفوا قدامكم. انا غنقرب لكم فوالا غنبين لكم بعدا دابور شنو عندي. عندي لي روج على ليفغ اسانس هادو كولور بوست ماد اباوت ماد. هادو عندي فيهم 4 ديال لي كولور. عندي هادو سي لا كوليكسيون فيلفيت مات. غنوريكم جوست فوالا لو نون ديال لا كوليكسيون فيلفيت مات ليبستيك. هادو عندي فيهم 3 ريفيرونس. عندي هاد لو غلوس هذا شاين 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 فوالا. عندي هادو دو روج على ليفغ ديال فلور مار، هذا اكستريم مات لا كوليكسيون اكستريم مات، وهذا جو بونس سي سوبر مات فوالا سوبر مات باينه باهته بزاف، مابقاتش باينه تالمون مشات تمحات. هذا ديال جوردانا سويت كريم مات ديال جوردانا. هذا ديال لوريال ديال انفاليبل. هذا ديال جولدن روز، هادو ديال جولدن روز هادو بجوج. هذا ديال لونغ ستاي، وهذا ديال سوفت اند مات كريمي ليب كولر. هادو ديال ميلاني، هادو جوج ديال ميلاني. هذا ديال سافورا. هادو ديال كيكو حتى هما جوج ديال هذا ما عرفتش اينا فوالا ما عرفتش اينا سي لا ريفيرونس 3 انتنس كولور ما عرفتش اينا موديل. هذا ديال كيكو حتى هو. هذا سي كريمي ليبستيك روج على ليفغ حتى هو سي لا ريفيرونس 104 مي ما عرفتش فريمون ما عقلتش اليوم. هادو بجوج ديال ميك اب ريفولوشن. فوالا هادو داك اللي تيتباعوا في داك لو كوفري اللي فيهم ان روج على ليفغ و ان روج على ليفغ و ان كريون على ليفغ، تيكون فيهم الكريون وسميتو لي كريون ما عرفتش فين مشاو ليا. فوالا دونك انا وريتكم كاع لي عندي. دابا غندير لكم لي سواتش ديال مارك باغ مارك، بقاو معايا. انا جيت عاوتاني البنات باش نوريكم لي روج على ليفغ اللي قلت لكم. فوالا دونك جو في كومونسي باغ هادو ديال اسانس. هاد لا كاتيجوري هادي انا نسواتشي لكم. عندي بعدا نيميرو 2 3 4 و 5. نسواتشي لكم نيميرو 2 اللي هو هذا. ها هو شو كدير. فوالا نسواتشي لكم نيميرو 3. هاد دو سي ان سورت دو نيود 3 سي ان روز. هادو ريحتهم فنه يا البنات، ريحتهم بحال فيها لافاني. ها هو 3. الوغ نسواتشي لكم 4 نمشي لكم هكا باغ اوردر. هو 4 هو هذا الاخراني. 5 هو الثاني كاع نديرو في التحت كاع. هاد 5 بحال ان روز موفي
هذا هو الثاني. شي لا ديفيرونس بين 3 و 5. هذا غوز وهذا غادي الموف ان بو. فوالا فريمون لي كولور ديالهم زوينين نتوما. فوالا دونك دابا ساليتكم مع هادو سو سون دي مات كوم بحال اللي قلت لكم طالور. هادو سو سون دي مات مي فولوتي ان بو ماشي مات هذا. هادو عندي نيميرو 1 2 et 3. دونك جو في كومونسي بار ها هما نيميرو 1 2 et 3. جو في كومونسي بار 1. نصفتش لكم هذا لو 1 نجي نصفتش لكم نفس البلاصه. ها هو لو 1. هادو ريحتهم زوينه. فوالا alors 2 ها هو 2 و 3 numéro 3 ها هو 3 موف موف. فوالا alors après غندوز لكم لهاد الكلوس هذا ديال نيش ديال اسانس. بقى لكم توجور في اسانس. هادو غير بور فو دير هادو لو بري ديالهم 35 درهم الواحد. هادو ما عقلتش واش 25 درهم ولا 20 درهم فريمون ما عقلتش. جو بونس اما 25 اما 20 درهم با بلوس دونك با بلوس كو 25. على لو غلوس اللي عندي انا ما عنديش بزاف مع لي غلوس دونك خدت هذا. ها هو الكولور ديالو تا هو زوينه. فوالا هادشي اللي عندي من اسانس. غندوز لكم الجولدن روز. عندي دو روج على لافغ. عندي هذا وهذا. فوالا هذا وهذا. جو كومونسي بار هذا صوتي لكم. انا صوتي لكم هنايا باسكو يدي عمرات ها هو. فوالا alors هذا سي لا ريفيرونس. وهذا 3 هذا 3 لونغ ستي. هذا سوفت اند مات عندي لا ريفيرونس 104 مي راه تقريبا نفس لا كولور. sont très crémeux ou très pigmentés صراحه الله زوينين. ميم هادو ديال الاسانس sont très pigmentés. فوالا نقرب لكم. فوالا ابري غندوز لكم ديال كيكو. عندي كيكو عندي 2. فوالا عندي 2 ديال كيكو. عندي هذا وهذا. هذا سي نيميرو 3 هذا سي نيميرو 104. هادو ماشي مات. هادو كامل اللي وريتكم هنايا مات من غير لو غلوس. هادو ديال كيكو ماشي مات. الوغ هادو كيكو فين صفتهم لكم هنايا. هادو كريمو و ماشي غلوسي وماشي مات دونك اونتر لي دو. ما عرفتش واش تبان لكم. ابري هذا تري بيغمونتي. هاد لو روج ما عنديش لي روج بزاف. فوالا ها هو لو روج ما عرفتش واش يبان. درتو انا في هاد البلاصه لي صعيبه شويه. فوالا جيسبر كو تكون تيبان لكم مزيان. فوالا ابري ندوز لكم. عندي واحد ديال سيفورا. كانوا عندي وحدين اخرين ديال سيفورا مي فريمون هذا ديالهم كانوا عندي وحدين اخرين ديال سيفورا مي مبقاش باين فريمون فيهم انا موديل انا لا ريفيرونس داكشي ما بقى باين والو. دونك جو بريفير نوريكم هذا ديال روج فيلفيت ديال سيفورا. هذا عندي النيميرو 3 اللي معروف نيميرو 3. فوالا le mauve c'est un mauve. ها هو جو سي با واش هكا يبان لكم مزيان. فوالا
ابخي غندوز لكم واحد عندي ديال جوردانا، هذا سويت كريم ديال جوردانا، عندي لا ريفيرونس روز ماكاو. هادو ديال جوردانا تما فيهم واحد الريحه غزاله، روز ماكاو. غنستفادشي لكم هنايا الفوق، هو هذا. فوالا ابخي عندي جوج ديال فلوغ مار، عندي هذا وهذا. هذا سي ان روز، هذا قلت لكم سي لا ريفيرونس 202، هذا سي سوبر مات، وهذا سي اكستريم مات. هاد لي روج على فكره كاين اللي عندي قدامين، كاين اللي فريمون كل واحد فوقاش عندي، يعني كاين اللي مشات ليهم لا ريفيرونس ديالهم تمحات ولا بريسكو تمحات، ما بقيتش عاقله كاع بشحال خديتهم. ما قلت لكمش لي بري ديال الاخرين ديال جولدن روز. جولدن روز سمحوا لي، جولدن روز دايرين شي 75 درهم ولا 80 درهم للواحد. سافورا تيتباع هنا في المغرب شي 130 درهم 120 درهم كل واحد بحال تيبيعو، برا تيدير 12 اورو 11.90 اورو. وكيكو فريمون ما عقلتش بشحال خديتهم، كل واحد فوقاش كنت خديته، جو مغابيل بلوس صراحه الله واش ما عقلتش كيكو بشحال خديتهم صراحه الله بجوج. فوالا غندوز لكم ديال فلوغ مار حتى هما واخداهم قدامين، ما عقلتش واش 50 درهم ولا 60 درهم ولا شي بحال هكا، ما عقلتش. فوالا نبدا لكم بهذا، هاد لو روز نديرو لكم هنايا، حتى هو بيغمونتي، غير هو فريمون روز روز روز. الوغ نوريكم هذا الاخر، هذا بحال شي بحال ان مارون فريمون لا كولور، هو هذا. اي تبان لكم هو هذا. فوالا دونك بقاو لي هنايا، بقاو لي ميلاني وديال ميكاب ريفولوسيون لوريال. غنمشي لكم ميلاني، نبدا لكم بهذا لا ريفيرونس 39 بريتي. هذا سي ان نيود، هو تري بيغمونتي، ها هو. وهذا مهز نوريكم باش لكم مزيان. فوالا ابخي لو دوزيام اللي عندي هذا 11 بريشوز، هذا تا هو زوين، الكولور ديالو زوينه. ها هو. ابخي بقاو لي ديال ميكاب ريفولوسيون، هذا سي اشلون، هذا اشلون نصوتشي لكم هنايا باسكو ليها تصيبات. اشلون هادو تيكونوا مع لي كريون ديالهم، الكريون ديالهم عرفتي مشاو ليا. وهذا اورين، هذا سي بلو كلير، هذا بحال هذا سي نيود فريمون، ما تديرو في لي ليفر ما تجيش باين. فوالا اي انفان هذا ديال لوريال، هذا د لوريال نعطيكم حتى هو نصوتشي لكم هنايا. هذا ماشي مات، هذا غيبان لكم راه ماشي مات، ها هو. فوالا دونك هذه هي ما كوليكسيون دو روج على ليفر ولات عندي هنايا لوحه فنيه.
فوالا هذه ما كوليكسيون دو روج على ليفغ. عندي دوطخ اللي قلت لك مشات لهم، اللي قلت لكم مشات لهم لي ريفيرونس ديالهم مشاو ليهم، دونك ما يمكنش لي نوريهم لكم. ما نعرفش شنو لا عجبكم، ما تعرفوش شنو النيميرو اللي غتاخدو. فوالا دونك هادو هما لي روج على ليفغ ديالي. جيسبر بيان كيكون عجبكم، تعجبتكم لا فيديو. كو الا كنتو باغيين تشريو ديجا ان روج على ليفغ ولا شي واحد من هادو كنتو باغي تاخدوهم ما عارفينش فريمون اشنو تاخدو، اين كولور تاخدو. جيسبر بيان كو يكون بانوا لكم ان بو لي كولور، نكون فدتكم شويه. تنقول لكم شكرا بزاف للمتابعه ديالكم. تنتمنى تشاركوا معايا في القناه ديالي ودعموني باش نجيكم ديما بالجديد. و جو فو دي au revoir. سلامه.